السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة وطالبات الصف الثامن، النهاردة هنكمل كلامنا على الإنزيمات وعمل الإنزيمات. زي ما اتكلمنا الحصة اللي فاتت وقلنا في مغذيات غير قابلة للذوبان، يعني جزيئات كبيرة غير قابلة للذوبان، اللي هي قلنا الكربوهيدرات بصفة عامة أو البروتينات أو الدهون. علشان خاطر هذه المغذيات يستفيد منها الجسم ويمتصها الجسم لازم تتحول من جزيئات كبيرة في الحجم إلى جزيئات صغيرة عشان تقدر تمر من خلال أغشية جدار القناة الهضمية والأوعية الدموية. طيب المغذيات دي هتمر بايه؟ المغذيات دي لازم تتعرض الى تفاعلات كيميائيه معينه بحيث انها تتحول من جزيئات كبيره غير قابله للذوبان الى جسيمات صغيره قابله للذوبان. طيب الحاجات دي هتتعرض ليه؟ هتتعرض الى نوع من الانزيمات، انزيمات بتساعد على تفاعل كيميائي معين بيساعد على تكسير او على تحويل المواد اللي جزيئاتها كبيره الى جزيئات صغيره. يبقى لما اجي اعرف الانزيمات بقول عليها ايه؟ مواد كيميائيه بينتجها الجسم لتزيد من سرعه تكسير هذه المواد وتحويلها من جزيئات كبيره الى جزيئات صغيره. ده تعريف الانزيمات. طيب المواد اللي بتساعد على عمل الانزيمات دي بسميها مواد حفازه. مواد حفازة بتزيد من سرعة التفاعل اللي هو ايه؟ برضو تحويل الجزيئات الكبيرة الى جزيئات صغيرة. والمواد الحفازة دي بسميها مواد حفازة بيولوجية. ليه بنسميها الاسم البيولوجية دي؟ لأن جسم الإنسان هو اللي بينتجها، يعني كل ده سبحان الله سبحان الخالق، كل ده بينتج في داخل جسم ايه؟ الإنسان. يبقى الإنزيمات هي عبارة عن مواد كيميائية بتدخل أو في تفاعل كيميائي ما تدخل في تفاعل بحيث تزيد من سرعة هذا التفاعل. طيب بيحصل لها تغيير؟ لا يحدث لها تغيير، ودي من نعم ربنا عليها ودي من نعم ربنا عليها ان هي ايه؟ ربنا ايه؟ يعني حبانا بيها ورزقنا بيها في جسم الانسان. ما هو الانزيم؟ خلاص قلنا تعريفه. طريقة عمل الانزيم، ازاي الانزيم بيعمل على الطعام ويكسره من جزيئات كبيرة الى جزيئات صغيرة. نبص كده معانا في اللوحة دي. هفترض ان ده جزيء الانزيم بالشكل ده، وادي جزيء الطعام، ادي جزيء الطعام. في مواقع نشطة في جزيء الانزيم، مواقع نشطة في جزيء الانزيم اول ما بتقرب منها جزيئات الطعام تبدأ تكسرها، تكون الاول مركب اسمه الانزيم او جزيء الانزيم الطعام، جزيء انزيم طعام، ده مع بعض، يعني دوت الاول انزيم وده الطعام. هيبدأ يقرب ليه جزيء الطعام داخل الانزيم وبعدين هيكسره الى جزيئات صغيرة، الى جزئين صغيرين زي ما احنا شايفين كده. يبقى اذا العوامل اللي بيتوقف عليها عمل الانزيم ده بقى عندي كذا عامل بيتوقف عليها عمل الانزيم. اول حاجة درجة الحرارة. درجة الحرارة لعمل الانزيم لازم تكون درجة مثلى، هي الدرجة اللي بيزيد عندها نشاط الانزيم. لو احنا بصينا في المنحنى ده هنلاقي ادي معدل التفاعل وادي درجة الحرارة، معدل التفاعل ودرجة الحرارة. بيزيد معدل التفاعل بزيادة الحرارة تدريجيا لغاية لما يصل إلى الدرجة القصوى. الدرجة القصوى اللي بيعمل عندها الإنزيم هي 45 س، بيكون نشاط الإنزيم عالي. هنا قليل يزيد تدريجيا لغاية لما يصل إلى 45. طب لو زادت درجة الحرارة هتبدأ يقل عمل الإنزيم. ليه؟ لأن تركيبه الطبيعي بيتغير لغاية لما يصل إلى 60. يبقى إذن عمل الإنزيم في هذه الحالة بيساوي صفر. يبقى إذا لما أقول درجة الحرارة يبقى العوامل التي يتوقف عليها عمل الإنزيم أول حاجة درجة الحرارة اللي هي الدرجة القصوى لعمل الإنزيم من 40 ل 45 س. لو زادت هذه الدرجة هيقل التركيب أو هيقل عمل الإنزيم بسبب اختلاف التركيب الطبيعي. هقول لكم مثال بسيط كده. احنا عارفين الانزيمات وانا قلت لكم من الاول الحصه اللي فاتت هي عباره عن بروتينات، والبروتينات دي لو انا جبت قطعه من اللحم هي بروتين وسخنتها في الميه، ايه اللي هيحصل؟ بيتغير شكلها وبيتحول الى ماده صلده، يعني تركيبها الطبيعي اتغير. كذلك البروتين لو انا جبته وعرضته وحطيته في ميه سخنه، اي نوع من انواع الانزيم حطيته في ميه سخنه برضه هيتغير تركيبه الطبيعي. يبقى يقول لك السبب الاساسي بارتفاع الحراره علل لما ياتي
بارتفاع درجة الحرارة عن المعدل عن 60 درجة، وصول ل 60 درجة يقل عمل الإنزيم بسبب تغيير التركيب الطبيعي ليه، فبيصبح غير فعال في هذه الحالة. طيب ده أول عامل. تاني عامل اللي هي بنقول عليها البي اتش. يبقى أول حاجة اتكلمنا على درجة الحرارة المثلى، وقلنا هي من 40 إلى 5 من 40 س إلى 45 س. طيب تاني حاجة البي اتش. ما اللي هو ايه البي اتش ده؟ بنقول عليه الأس الهيدروجيني أو الوسط اللي بتعمل فيه الإنزيم. طبعا الانزيمات، معظم الانزيمات اللي موجودة في جسم الإنسان بتعمل في وسط متعادل. طيب وبعض منها بيعمل في الوسط الحمضي وبيعمل في الوسط القلوي، قليل منها. طب لما توفرش الوسط اللي هي عايزاه ده، هل الانزيم هيعمل؟ لا يعمل. يبقى اذا لازم تتوفر درجة الحرارة المثلى، ولازم يعمل عند البي اتش بطريقة معينة. طب يا ترى الانزيمات، هو مش كل انزيم ليه مادة معينة او كل نوع من الخمائر ليه نوع معين من المغذيات بيقوم بهضمه؟ مش كل الانزيمات بتهضم كل المواد. في انزيم خاص لمادة البروتين لهضم البروتين، في انزيم خاص لهضم النشا، في انزيم خاص لهضم الدهون. طيب ده بالنسبة للعوامل يتوقف عليها عمل الانزيم. النهارده هنتكلم على انواع الانزيمات الهاضمه. احنا خدنا طبعا اللي احنا اتكلمنا عن المغذيات الاساسيه اللي هي المواد الكربوهيدراتيه، واتكلمنا عن البروتينات، واتكلمنا عن الدهون. هم دول الثلاث مغذيات اللي احنا هندرسهم. ايه هي انواع الانزيمات الهاضمه؟ اول حاجه عندنا انزيم الاميليز. عندنا انزيم الاميليز، وعندنا انزيم الاميليز ده اللي بيهضم النشا. وهنعرف في ان شاء الله لما ندرس الجهاز الهضمي نشوف ايه الغده اللي بتفرز الانزيم دوت وازاي بتتم عمليه الهضم. عندنا انزيم البروتيز لهضم الدهون، لهضم البروتين. وعندنا انزيم اللايبيز لهضم الدهون. يبقى ادي الانزيمات اللي احنا هندرسها. انزيم الاميليز لهضم النشا، هيهضم النشا الى سكر الشعير، وبعد كده سكر الشعير عندنا انزيم تاني اسمه المالتيز هيهضم سكر الشعير ويحوله الى الجلوكوز. يعني في كذا مرحله، وبعدين انزيم البروتيز، وبعدين انزيم اللايبيز. دي اهم انواع الانزيمات الهاضمه اللي هي مهمه قوي وضروريه. نبص مع بعض اهي انواع الانزيمات الهاضمه. عندنا جزيء النشا انزيم الاميليز بيحوله لشعير، وبعدين انزيم المالتيز هيحول الشعير الى سكر العنب، وكذلك البروتيز هيتحول الجزيء البروتين لعديدي بيبتايد، وبعدين انزيم بروتيز مره ثانيه، يعني ده بيتفرز في المعده وده هيتفرز في الامعاء، يحوله الى احماض امينيه. طب وكذلك جزيء الدهون انزيم اللايبيز بيحوله الى جزيء الجلوسرول والاحماض الدهنيه. يبقى احنا كسرنا الجزيئات الكبيره الى جزيئات صغيرة بيسهل على جدار الأوعية الدموية وجدار القناة الهضمية إنها تمتصها وإنها تستفيد منها. يبقى حولناها لأجزاء صغيرة هتمشي مع مجرى الدم. بعد كده اهي ادي المجرى الدم كده بالشكل ده، واحنا قلنا هي عبارة عن خلايا فيها فتحات. هتيجي الجزيئات الصغيرة اللي احنا عملناها اللي هي مثلا ادي الأحماض الأمينية، ادي اول حاجه ادي سكر الجلوكوز. طبعا بعد ما عملنا عمليه التكسير وعمليه الهضم، ادي هيدخل من خلال هذه الفتحات وهيمشي مع مجرى الدم بحيث يصل الى جميع اجزاء الجسم. احماض الامينيه عندنا هنا جليسرول، وعندنا هنا احماض دهنيه. يبقى بقت كده تحولت من جسيمات كبيره الى جسيمات صغيره بحيث يسهل امتصاصها. هتمر مع مجرى الدم الى أجزاء الجسم بحيث يستفيد منها الجسم. تمام؟ طيب ده بالنسبة للأنزيمات وأهم أنواع الإنزيمات الهاضمة. طبعا الهاضمة الإنزيمات دي بيفرزها الجسم. إن شاء الله هناخد القناة الهضمية الحصة اللي جاية، وهنعرف الإنزيمات دي مكان كل إنزيم أين يفرز، وإيه الغدة المسؤولة عن إفرازه. الغدة المسؤولة عن إفراز كل
انزيم. ده بالنسبة لعمل الانزيمات. طيب الواجب بقى بتاعنا النهاردة، الواجب النهاردة بتاعنا عند رفع درجة الحرارة. ادي اول حاجة سؤال الواجب، علل لما يأتي، علل لما يأتي أو أذكر السبب. رقم 1، عند رفع درجة الحرارة عن 45 س بيقل عمل الأنزيم. ادي سؤال. طيب ده اول سؤال. تاني حاجة في سؤال تاني برضو عايزين نفكر فيه. السؤال التاني برضو ممكن نقول علل، عند ترك الطعام، عند ترك الطعام فترة خارج الثلاجة يفسد. ده برضو الانزيمات ليها دور في الموضوع ده. اي طعام، والطعام ده يعتبر خلايا حية او يعتبر حاجة حية، لما اجي اترك الطعام خارج التلاجة فترة بيفسد، بيتعرض للفساد. طبعا احنا عارفين ان في انواع برضو من البكتيريا، برضو من البكتيريا بتنتج انزيمات هي بيكون لها تأثير على هذا الموضوع. يعني الطعام بينتج بكتيريا، والبكتيريا بتنتج انزيمات، والانزيمات هتلعب دور في هذا الموضوع واللي هي بتسبب فساد الطعام. يبقى كده ان شاء الله تكونوا استوعبتوا الدرس، وهو درس بسيط وسهل، ويكون ان شاء الله ربنا يوفقكم، واتمنى لكم التوفيق باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.